اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي داير صحة؟ كلشي بخير؟ اموركم هاني؟ اش كتعاودوا؟ مرحبا بكم في vlog جديد في الامارات يا اختي، في داري. ف عاد وصلنا البارح، ومن وصلت وانا ناعسه، ما قدرتش نصور لكم والو، ولا عليا كاع داك العيا وكلشي. فقلت لازم اليوم نصور لكم شنو جبت معايا من تركيا، جبت شنو. المهم شوفوا شوانطي باقين كيما هما، حاجة ما زيت. تخيلوا، اقسم بالله حتى حوايجي ديال الحمام باقيين. قلت حتى نشارك معكم كلشي. المهم راه معايا دابا بنات جارتي، قلت لها اجي نعطيك الباروك. ما جبتش شي حاجة البنات بزاف، ما جبت غير نفرح هكا الوليدات وهكا تلاقيت مع البنات خواتات نواره وهذه الباروك. بصح والله ما جبت، لانني مش ماشية خدمة وجلسنا غير 4 ايام. فهادشي اللي كاين، وما عندناش الوزن بزاف، فانا ديت معايا الوزن من الامارات. انا نوريكم حتى شنو تقديت ليا انا من تركيا وانتم معايا. فالبنات كما قلت لكم جبت غير الحلويات، شي حاجة خفيفه. جبت هكا هذا box كيتباع كامل فيها هكا حلويات تركيه. فما شاء الله حنا في الامارات عندنا كل شيء، غير الباروك وصافي. هذه شفتها عجبتني، حمقتني، تركيه قهوة كيسان. يجي عندك شي ضيف هذه الضيفي. هذه خديتها ليا في الدار، زوينة غزاله بنات، شوفوا كتحمق، قهوة تركيه. شوفوا عجبني انا ال design عجبني، حبيت. شنو خديت؟ انشوف. صراحة جبت لي حوايج، انا غنشاركهم معاكم ونصحهم حتى الناس. خديت هذه ليا ذكرى. راويني اشوف ما هو، راويني زين. هادو بورتكليات، جبت اربعة فيهم اسطنبول اسطنبول. المهم باروك، تعرف الواحد ملي كيمشي لشي بلاصة كيجيب الباروك. عجبتني هذه مسجد صوفيا، مشينا له وزرناه وكل شيء، غتشوفوا اكيد في الفيديوهات. وعجبني انايا كتاريخ مع الصراحة تركيا من مشيت لهاد المرة غير، والله العلي العظيم الى غير، صراحة غير بزاف كاع. إيه، هكا ما عرفتش، المهم كي كتحط حتى نشوف. هاهي كتعلق كل بلاد. انا يا خدتني جاتني فكرة انني كل بلاد كنبان كل ما هو كنبان كل ببين وجهي. فالبنات انا جاتني فكرة زوينه، اي بلاد سافرت نجيب منها les souvenirs ديالها. المرة الجاية ان شاء الله كنزل المغرب غنجيب من مسجد حسن الثاني باذن الله، باش نخلي عندي كل حاجة من ذكرى. هنايا هادو غير حوايجي، الماكياج ديالي هذا اللي ديتو معايا. صراحة انا يا بنات من كنت ماشية لتركيا تقديت هنا، خديت هاد الصنداله بها بال sac ديالها. الصراحة انا تقديت، ومن مشيت لتماك زدت شريت حويجات. هنايا الميك اب ديالي، حوايجي كتشوف هاد ال box، عطوري وداكشي، وهنا حوايجي ممكن الموسخين. خدينا هنايا، خديت هاد الصابون، الصابونيه هادي، وزدت خديت هاد الصابونيه. okay، وخديت شنو سميتو اللويزه. اللويزه قالوا لي اللويزه ديال تركيا زوينه. وجبت شوية الزعتر، ما عرفتش الزعتر ديالهم، غنجرب الزعتر واللويزه ديالهم زوين. الزعتر واللويزه ديالهم ديال مريم نساتها عندي البنات، خديت انا وياها بحال بحال. نسات هي جابت القهوة وجبت القهوة البنات، دابا نوريها لكم. هذا الاخر ال box ديال مريم، نخليها انا نبدا نديرها. دينا انا وياها بحال بحال وصافي. وانا حوايجي خديت حويجات من كاينين البنات، الحوايج اللي مشات لتركيا ننصحها تجيب حويجات من تركيا. مثلا البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ كما كتشوفوا ضروري ما نتفكر السناطر اختي، هو الاول، هو اللي كيوقف لي على حوايجي وما نسينيش. فجبت له هو الحلوة ديال تركيا، نازله ان شاء الله ماشي نخدم، وقلت له نزل لي حوايجي، راني نازله عندك ال parking. عفا عليا الله يا اختي، وخديت ال parking في البناية عامين ونص. ان شاء الله نزلهم ليا لتحت، صافي ننزل. طونيبيل تاعي هنا اختي، هنا احسن ليا. ويلي يمكن ما سديت، ما لازم الواحد parking. انا بصراحة شنو كنت هامله راسي، فكل ما يقول لي الناطور راه كاين parking كنقول okay، فكنمشي كنتلاها مع شي حاجة صافي. حتى كيجي شي واحد كيدير لي كنقول له. حنافي فرا ال parking كيقول لي صافي مشى، لان ما شاء الله فين كنسكن مطلوب، لا السكن لا كل شيء، فما كنلقاش. فهاد المرة من جا قلت له جيب لي دابا الساروت، دابا ناخذ ال parking، لان بعد المرة شفتو كتجي مع 3 تاع الليل، مع 4 تاع الصباح، مرة كتجي عيان ما تقدريش تهزي حوايجك، ما تقدريش ترجعي كل حاجة في بلاصة، اقل شيء تخلي الجلسة، تخلي التفريشه في الطوموبيل. كنتي عيانه مع الفجر وهذا، اطلع معك les accessoires اللبيسه، وشي الاخر غتخليه في الطوموبيل حتى ترتاحي وتنزليه، فهمتوا؟ دابا لا، انا كنجي بالليل عيانه وكننزل بالسيف عليا، واخا بعض المرات كنلقى شي واحد في الزنقة كنطلبو انا مزاوقه نزلوا ليا ندور معكم هذه، صافي كنرجع ميته. البنات نتوما عارفين تماره، الله يحسن العوان. بحال دابا ان شاء الله باذن الله شاده طريقي لابو ظبي، عندي واحد العرس، ها نتوما معايا بجميع التفاصيل. وعندي المشكل ترجعي بالليل مع الفجر، هذه صعيبة صراحة. دابا من كنكون ماشية مانيه عارفه راسي، الناطور كيجي كيهز ليا حوايجي، كيطلع كينزل صافي مسكين، بالعكس هو بالفرحه تاعي انني نعيط له نقول له اجا هز ليا. بصح بالليل البنات راه ما كنقدرش، كنجي مهدوده بارك. واصعب، الله اكبر، اصعب حاجة في الخدمة هي ديك هز وحط، هز وحط، هز وحط، اصعب حاجة. شوفوا والله انا ما كتغلبني، زعما كنمشي نخدم ونقاد الجلسة والتفريشه والطوابل، والله الله كتغلبنيش، والله ما كتغلبني قد ما كيغلبني ديك هز وحط. صافي كنتبلوكا صافي هذيك. دابا شوف راه عندي 2 سوايع تاع الطريق، الله يوصلني على خير. غنفوت لشيشه البترول غنعمر، شوفوا الاضاءات، نفوت لشيشه البترول غنعمر البترول، من تماك نشدو ان شاء الله الطريق الى ابو ظبي والرب حافظ. يلا بس عليكم كبير. فوق شوية هي هي، فوق شوية هي هي، فوق وهي العالية. ما نقول لكم شفتوا داك الشكلاط اللي كتحطوه كيدوب دغيا، راني دايبه خويتي. راني انا الصراحة احسن حاجة كنهز معايا parfum و déodorant، واخا ما كنعرقش، بصح راه الموت بصراحه. من عند المنبر كنقول الله يحسن عوان الناس اللي كيخدموا في درجه الحرارة فوق 40، قسما بالله الى اللقمة ديالهم فوق الحلال، قسما بالله دوك محتاج لهم وسام. لان الصراحة في الطوموبيل الصقعات، في الطوموبيل الموت، وي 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 وي، تخيلوا الموت. انا كنخدم كنتبهدل، كنبغي نبكي قسما بالله، surtout في الصهد. تعرفوا الخبزة باللي ماشي ساهله، الخبزة تاع الحلال كيقول لك تغربتي وليتي لاباس عليك خايتي. اختي هاي تماره، غادي اختي حك على دراعك وخدمي وانت غتدخليك فلوس حتى توليك اختي لاباس عليك. واخا الحمد لله ما عندناش ما خصناش، حنا ما كنشكيوش، كنقولوا الحمد لله. كلمة الحمد لله كتزيد الواحد في البركة ديالو، صح. اما ديما الواحد كيقول انا ما عنديش ما عنديش، حتى الا كان عنده ربي كيطير عليه ديك البركة قسما بالله. ديما كنقول انا الحمد لله، علاش؟ ربي كيعطيك البركة وكيعطيك القناعة في قلبك. اما ديما كنتي عندك وتقولي ما عنديش، راه حتى ديك البركة الا كانت عندك كطير، سبحان الله. ما انا كنقول الحمد لله ما عندناش ما خصناش، ماشي فوق وماشي لتحت، الحمد لله. اهم شيء الواحد بصحته واكل شارب مستور، هذه اهم حاجة. المهم انا فوق الشوايه جالسة كندبر على اقرب شيشة البترول، نمشي ناخذ لك شي عصير شي حاجة باردة. باقي ليا ساعة ونص خويتي تاع الطريق. يا خويتي ونزلي الحوايج كاع ليا في الدار، شوف التليفون كاع بعدا في داري، في ركيز لي الناطور مسكين كيدير فيا خير. اما نعيط للعروسه نقول لها خويتي نزلي لنا شي واحد يعاون. فوق شوية ايه فوق شوية. شوفوا وجهي راه بدا يتبرونزا. انا بعدا اصلا دغيا كنتبرونزا. شتي نزلت للمغرب قالوا لي رجعتي حالتك في من كنت نزلت للمغرب. البنات ما يمكنش ما تبقايش الكانه تماكي وتصاوبي شعرك. وشوفوا انا الا ماكيت وصاوبت شعري كنخرج من ال clim كندخل في ال clim، فما كنوصلش نوصل انا وجهي وشعري يتبادل. اما انا في المغرب تما عارفين اغلبية الديور عندنا ما فيهمش الكليمات، يا في المدينة يا في العروبية كاين الفرفره، كاين ماشي كلشي عندهم الكليمات. راه اختي راه كتبقاي تشرشري الشعر كتحسي العرق. والله ما اختي تدوشي وتخرجي بشعرك هكاك، لا ميكاب يصلح ولا شعر يصلح. المهم ما علينا، شاد الطريق، الله يوصلنا على خير. وهانتوما معايا اليوم تحضروا معايا العرس وتشرفوا. التمارين اللي كنضربها ماشي بالساهل، الحمد لله. الله يخلينا خدمتنا وخلينا دراعنا وخلينا صحتنا. بحدا باقا صغار، واحد يخدم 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 ويدير عليه شي يرجع. يا البنات، هذا الكاطو كنحمقني، ناخذ هذا نشد به الطريق حيت الصراحة فطرت. لا، هذا كبير بزاف، ناخذ هذا الصغير نشد به الطريق. صافي، امور طيبه. جيت لشيشه البترول هنا، راه الطوموبيل ما بقاش خدام المكيف مزيان، ما تبصر في الطوموبيل. الصراحة كلشي كاين مبرد يا اختي. كون جلست هنا تيبرد الحال نمشي. انت فاهمه عربي؟ ايوه، شويه، بس انت مش بتتكلمي عربي. بتكلم. بتتكلمي جزائري او مغربي او تونسي. مغربي. او تونسي، ثلاثة. ما فاهم والو مسكين، صعب كلامنا. احنا نفهم كل اللهجات بس الناس ما تفهمنا. ايوه، ليه؟ لان انت احنا لان لغتنا مميزه. اللغة المغربية لغة مميزة غير اللغات. احنا نفهم ونتكلم. بس انت بس احنا نتكلم وما بتتكلمي تفهمونا. عربي فصحى. ايه. بغيتو توليو لاباس عليكم، خدموا. ها انت شفتوا تماره، حنا دابا غنشد الطريق 2.5 سوايع بلا مكيف. هي طبعا في. ايه اختي، غنمشي انا VIP اليوم ان شاء الله. شتي اختي، ديري بحالي هكا، ضربي تماره وخرجي في الشمس ورجعي في الشمس، تبقى تكوني جالسة وشاده القنت وجالسه كتهضري. ايوا انتيا نتوما عندكم فلوس كروس. ما اختي، انت خدمي، ماشي الخدمة ماشي عيب. انت غتولي لاباس عليك، انت غديري الطوموبيل، انت غديري الدار، خاصك تكوني مراة، ماشي مراة غير بالفم، مراة بالدراع، صح ولا لا؟